السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواتي ديالي العزايز ديال اليوتيوب، صباح الخير عليكم، صباح النور. كيف صبحتم؟ مزيانين بخير؟ اليوم بغيت نعاودكم واحد القصة، الله العظيم الا عاودتها لي السيدة وبقات فيا، ماشي بقات فيا يعني بزاف كاع. حنايا الناس اللي فينا الثقة وكنثيقوا في اي واحد وكنثيقوا في الهضرة اللي ليها. المهم الانسان اللي قلبه بيض، اللي قلبه بيض ديما كنجيبوها في راسنا الاخوات، واللي عنده النية الطيبة ديما كيجيبها في راسو. ولكن بالعكس حنا ماشي كنقولوا حنا النية عندنا الطيبة نبدلوا النية ديالنا ابدا، ولكن بقاو معايا. غنعاودكم هاد القصة هاد السيدة هادي اللي اش غنقول لكم اثرت فيا بزاف. باش علاش هادي بغيت نعاودها وقالت لي السيدة نعاودها، لان باش ناخذوها كعبره ونرد البال، ونرد البال بزاف د الحوايج، ومنهم انا. خليكم معنا الاخوات، الله يجازيكم بالخير. الاخوات ديالي، هاد القصة اللي غنعاودكم واقعية واقعية، واللي وقعت للسيدة في مدينة مدريد، وقعت للاخوات في مدينة مدريد الاخوات. واش غنقول لكم، عاودتها لي البارح وقالت لي فاطمة غير عوده مسكينه. ما نقول لكمش كيفاش كتعاني وكيفاش خلاها هذا الخير تعاني. سمعتوني الاخوات؟ اذا بقاو معنا الله يجازيكم بالخير. السيدة هذه الاخوات واحد النهار جات عندها شي صديقه ديالها قريبه منا ولا جارتها، قالت لها فلانه الله يجازيك بالخير، عندي واحد المراة كنعرفها مسكينه كتعاني، عندها مشاكل، وراه عايشه في يعني كتبات في الزنقة، عتبت في الزنقة. الله يجازيك بالخير الا ما تدخلها، اللي ما تدخلها لي تبات معاك حتى ندبروا لها فين تكون وفين تعيش وشنو تعمل. المهم خليها تدخل عندك. قالت لها انت زعما علاش ما تدخلهاش عندك؟ قالت لها دخله زعما انت عندك. قالت لها لا، انا راني كريعي مع الناس والناس ما يحبوش ندخل شي وحده اخرى، انت مع الحكم عندك الدار ديالك، ويعني دارك بوحدك مع راجلك ووليداتك، تقدر تدخلها وعمل فيها هذا الخير الله يعافاك وكذا. المهم رغباتها مرا مسكينه. حنا كاملين ملي كنشوفوا شي وحده ولا شي واحد محتاج ولا عنده شي مشكل الا والقلب ديالنا كيحن، ضروري كنعملوا راسنا في بلاصتو. اذا هاد الاخت هذه دخلات ديك السيدة، عملت معاها الواجب، خلاتها تعيش معاها، ما كتشبر منها لا كرا لا جوج، كت يعني قلبت على المعاونه، داتها servicios sociales، ما خلات ما عملت لها. المهم عملت لها شهادة السكنة، المهم عملت لها جميع هذا باش تعاونها. المهم هاد السيدة هادي واحد النهار بغات تمشي للمغرب، حيت هي عندها الوراق بغات تمشي للمغرب. قالت لها خايله فلانه، انا كيعجبني من الجهة ديالكم راس الحانوت، جيب لي معاك راس الحانوت، بغيت نعدو بالرفيسه، جيب لي معاك راس الحانوت اختي الله يجازيك بالخير، انا كيعجبني الجهة ديالكم. جابت لها راس الحانوت الحبيبة، الحبايب ديالي، عدلت ديك جات هي ملي جات من المغرب عدلت بديك راس الحانوت الرفيسه. المراة ملي عدلت براس الحانوت الرفيسه ناضت مسكينه كتموت، ناضوا فيها البقع حمر. هي عدلت ديك الرفيسه وقالت لها اجي فلانه تاكل، قالت لي انا جيت نقول لها تاكل، وبدات كتبكي. قالت لها علاش كتبكي؟ قالت لها تفكرت ولادي وخصني نجيبهم من المغرب وخصني كذا وخصني كذا. قالت لها ودابا جيت تاكل معايا وان شاء الله كل شيء يجوز ان شاء الله باذن الله. قالت لها لا والو، غرف لي ديالي وخليها تما دابا ناكلو. ما كلاتش معاها، وهي كانت عامله لها الروينه في ديك، كانت عامله لها التوكال، عامله لها السحور في ديك الشيء هذاك. مرا مسكينه ناضوا لها البقع، ناضت بيتها ليلة كتقطع، ولدك لا شتيتو معاها حتى هو تاذى. المهم الاخوات، الحبيبة ديالي شبرت، قالت لي انا بيدي بقى لي شوية. عيطت لي صديقه اخرى قالت لها فلانه انا عملت الرفيسه خسارة ما جاتش عندي. قالت لي لا باقي لك شوية جيب لي نقيس معاك. قالت دات لا شتيتو، قالت انا ما ديت ما جبت، انا قلت مثلا هذا راس الحوانت جبروا فيا شي غش وعملوا لي هذا الشيء هذا. قالت الكرش ديالها جنابه كلشي ناض بالحبوب، كلشي ناض بالبقع، يعني بالبقع كحلين. قالت شوية ديك المراة مسكينه ملي دات لها ديك الرفيسه قالت البيتين بيتين مرادين عاوتاني هي ولادها. قالت لها هذا الشيء هذا راه كان السحور العيلة، ماشي كان لك غير البرودة فيك، هذه عملت لك ما يتعمل. المهم بان الثقة ما كايناش يا الاخوات، ما كايناش الثقة الحبايب ديالي. المراة مسكينه كتعاني دابا، عندنا مسكينه عندها القولون مسكينه، يعني السموم في الجسم ديالها بالتوكال، جا الاكتئاب، جاب لها مرض نفساني، الشعر طاح لها مسكينه. قالت لي كنت بيضة بحال البلاره رجعت زرقاء، كان زرق ونكحل. قالت لي طبية من هنا وطبيه من هنا. قالت لي يا فاطمة حسبي الله ونعم الوكيل. لا قالت لي قولا للناس، قالت لي كنقولا للعادي والبادي باش الانسان يرد البال. خوتي خواتاتي الله يجازيكم بالخير. الله يرحمكم الوالدين، ما يتجبروا شي حد يعمل فيكم الخير، كونوا اهل الثقة، لان الخير كينقرض. الله يستر يا ربي، ما بقاش الثقة وما بقاش بمن نثيقوا باش نعملوا فيه الخير عباد الله. هاد الاخت هذه مسكينه كتعاني ومشات تادى حتى ولدها، كلا معاها شوية حتى ولدها دابا مآدي، آدي ولدها ومآديه هي. يا الاخوات زعما اش غنقول لكم، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. قالت لي اختي فاطمة غير عملوا، غير نشروا، غير قول، غير هضر، هذا الشيء هذا ما خصوش يتخبع. الاخوات حسبنا الله ونعم الوكيل، اللي كيبغي يسبب في المشاكل د واحد اخر ويبغي يقضي على صحته وكيحسدو، كاين الحسد كاين البغض، تينا ما عليك ما بك اخر. الله يستر يا ربي، كيخطط لك وكيحفر لك. حسبنا الله ونعم الوكيل في هاد الناس، حسبنا الله ونعم الوكيل. لان الاخوات هاد الشيء هذا كثر بزاف، وحنا النية ديالنا طيبة، وملي كنشوفوا شي حد خصو العوين راه حنا كنعملوا جميع الوسائل باش نعاونوه، ولكن كاين الغدارين، كاين اللي هما هذاك الشيء هو الشغل ديالهم، ما كيحبوش شي واحد يكون ناجح في حياته، ولا مزيان مع الراجل ديالها، ولا مزيان مع مراته، ولا مزيان في حياته اصلا، ولا يحسدك على زينك، ولا على الماكلة اللي كتاكل، ولا يحسدك على اللباس اللي كتلبس، ولا يحسدك على القلب اللي عطاك الله. لان عباد الله هذا الشيء كثر كثر كثر. حسبنا الله ونعم الوكيل. ما كرهتي تعملوا ال partage لهذا الفيديو ونعملوا يعني ناخذوه بعين الاعتبار وتكون كعبره للناس مساكن. وشكرا، والله يشافي هذه المخلوقه. كنتمنى منكم تدعوا معها بالشفاء، تدعوا معها بالشفاء، الله يجازيكم بالخير. وشكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يشافيك اختي العزيزة، الله يحفظك، الله ينجيك، الله يرد لك صحتك يا ربي العزيز. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.